البحر لازم له يقيس، ومن غرق في بحوره مرسى، أخلف الوعد في يوم الخميس. يمكن انه تعمد او نسى. قناة بندر العتيبي. ضايق الصدر ومزاجي تعيس، صابني من فراقه وسوسه، بيني ماركاي وهمومي جليس، سكت انا المر وانواع القسى، الساهر الليل ما عندي ونيس، لين فجر الصباح وللمساء، لين فجر الصباح وللمساء، ساهر الليل ما عندي ونيس، لين فجر الصباح وللمساء. هتوجد على الحظ النحيس، بس اردد لعل ويا عسى، من نواي بحر لازم له يقيس، ومن غرق في بحوره مرسى، اخلف الوعد في يوم الخميس. يمكن انه تعمد او نسى، او دخل بيننا عاذل بليس، هم رجال وهم اشباه النساء، هيها وعراض بيننا عاذل بليس، هم رجال وهم اشباه النساء، هم رجال وهم اشباه النساء. حسبي الله على من هو دسيس، بالعسل يغرس السم غرسه، بعدها عشت بهمومي حبيس، احتسى من ضلوعي احتسى، احتسى من ضلوعي احتسى، ارخص الغالي لاجله والنفيس، لكن ارجع وحظي مفلسه، ارخص الغالي لاجله والنفيس، لكن ارجع وحظي مفلسه، لكن ارجع وحظي مفلسه. ضايق الصدر ومزاجي تعيس، صابني من فراقه وسوسه، بيني ماركاي وهمومي جليس، سكت انا المر وانواع القسى، الساهر الليل ما عندي ونيس، لين فجر الصباح وللمساء، لين فجر الصباح وللمساء، ساهر الليل ما عندي ونيس، لين فجر الصباح وللمساء. هتوجد على الحظ النحيس، وبس اردد لعل ويا عسى، من نواي بحر لازم له يقيس، ومن غرق في بحوره مرسى، اخلف الوعد في يوم الخميس. يمكن انه تعمد او نسى، او دخل بيننا عاذل بليس، هم رجال وهم اشباه النساء، هيها وعراض بيننا عاذل بليس، هم رجال وهم اشباه النساء، هم رجال وهم اشباه النساء. حسبي الله على من هو دسيس، بالعسل يغرس السم غرسه، بعدها عشت بهمومي حبيس، احتسى من ضلوعي احتسى، احتسى من ضلوعي احتسى، ارخص الغالي لاجله والنفيس، لكن ارجع وحظي مفلسه، ارخص الغالي لاجله والنفيس، لكن ارجع وحظي مفلسه، لكن ارجع وحظي مفلسه، ارخص.